السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. أهلا بكم يا جماعة، كيف الحال؟ إن شاء الله نتمنى تكونوا بخير. مرحبا بالناس القدام والناس الجداد. واليوم بغيت نقدم لكم واحد الطريقة كيفاش من يجيب لكم الراجل ديالكم ولا تشرو نتوما الورد من الورد ينشف ما تقيسوش. دونك فوالا، دونك انا عندي ابو لؤي جاب لي الورد بي من غادي نوريكم الصوره ديالها كي كان قبل. دونك من نشف كنهزوه هكا ما كنبقيش انا فيت الورد من كيبس. دونك bonjour les amis, aujourd'hui je vais vous présenter comment faire un pot pourri en fait avec des roses séchées. دونك فوالا كتاخدوا الورد ديالكم كيكون سيشي، ما يهمش يكون صفار ولا يكون، المهم يكونوا الوردات، وكتضيفوا عليهم هادشي. دونك هنا عندي خزامه، عندي اكليل الجبل، عندي المسك العادي، هذا المسك هذا مسك اللي كتعرفوا. عندي هنا خشب صندل، لا بودره ديال خشب صندل. عندي هنايا ديال برتقال، قشور برتقال، تقدروا ديروا قشور ديال الليم. عندي هنا الرنج يعني ورق سيدنا موسى. عندي هنا قرفه. دونك هاد الخليط كامل غادي نديرو هنايا كوم سا فوالا. بعد ما درته غادي نخلطه. Donc vous mélangez comme ceci. Donc ici, j'ai mis en fait de la cannelle, du musc, du bois de santal, de la lavande, du romarin et des feuilles de laurier. Donc vous mélangez. Donc غادي تخلطوا، ومن بعد ما تخلطوا غادي تزيدوا زيت الورد. ولا عندكم aussi الروح ديال الورد زوين بزاف بزاف. دونك ديروا زيت الورد، فوالا كديروا زيت الورد، وكديروا aussi كديروا الريحه اللي عندكم زوينه كديروها. donc vous mettez de l'huile de rose et puis du parfum. donc vous allez vaporiser de parfum. انا كيعجبني الريحه ديال كيقول لها ديال لا فاني، كتجي زوينه فيها. وكديروا aussi روح ديال الخزامه، نسيتو ما جبتو. donc vous mettez aussi de l'huile de lavandeur وكتضيفوا عليها المسك. تعرفوا واحد الريحه واو، ما نقولكمش راه خارجه منا. كتضيفوا المسك. donc là vous ajoutez en fait du parfum, du musc. et donc je vous dis pas l'odeur, c'est trop, ça sent trop merveilleusement bon. يعني الريحه ديالها زوينه بزاف بزاف. دونك اللي يدخل للدار ديالكم حتى هذا ورده، اللي يدخل للدار ديالكم غادي يشم واحد الريحه زوينه غادي ديروها. المهم كتهزوا كديروها توضعوها في شي حاجه. شوف انا غادي نديرها لكم هنا غير باش نوريكم الفكره يعني كي ديروا لها. دونك ولا ميتي كتبار نديرو في الكوزينه، تقسموا ديروا في الكوزينه، ديروا في الصاله، شي حاجه تكون زوينه. فوالا ça sent trop bon. دونك الريحه ديالها زوينه بزاف بزاف. بغيت نقول لكم علاش ام لؤي كتبغي الورد الاحمر. دونك الورد الاحمر عزيزه ليا لواحد الدرجه ما تصوروش، عنده طاقه ايجابيه بالنسبه ليا. الا كنت مهمومه مجرد كنشوف فيه كنرتاح نفسانيا، وهو كيعبر لي على المراه بكلها، يعني بالجمال ديالها، بالقوه ديالها، يعني جامي كتفنى. يعني كي هاد الورده ها هي دي واخا مشاو لها لي بيتال، يعني الاوراق ديالها ديما صالحه. يعني كي المراه واخا دير تجاعيد كتبقى مراه، يعني قدرها القران مي قدرها وسي الزمان واخا يعني دبالت كتبقى ديما صالحه كي هاد الورده. وهاد الورده وسي من غادي ما غاديش نقيسها من بعد كنديرها في التراب، يعني ديما صالحه واخا غادي تكون في التراب. كتكون عندها واحد المفعول كبير، وهي رمز على الحب، هي رمز على الاحترام، رمز على التقدير.
وبزاف كنعرفوا بلي الشعراء واللي كانوا يرسموا كانوا يتحدثوا، يعني كانوا يهضروا على هاد الوردة. يعني الوردة عندها مكان في الزمان يعني قوي قوي بزاف بحال المرأة، يعني جامي كتنسى. وإلا كان الراجل كان يبغيك، يعني إلا كان الزوج ديالك يبغيك وهداك وهدالك الورد سورتو الأحمر، عرفي بلي راه كيسعد المرأة، باسكو هو رمز على الحب ديالها. يعني قدرتي انتي تعطي لراسك مكان في القلب ديالها، يعني انتي راكي دياله. فوالا هذا هو لو بارطاج ديال المراه ما بين الراجل، هو هذا الورده، يعني هو الحب. وعلاش كنختار اللون الاحمر؟ دونك اللون الاحمر عزيز على ام لؤي، انا عزيزه ليا بزاف. وهو رمز على يعني الحب وسي، وعلى الدافئ، يعني رمز على بزاف العاطفيه. يعني هو اقوى لون في العالم هذا اللون الاحمر، يعني اللون ديال الدم، يعني اللون ديال القلب. دونك الناس اللي كيلبسوا اللون الاحمر عندهم شخصيه قويه، كيحترموهم الناس، وفي نفس الوقت كيهيبهم، يعني كيخافوا منهم. يعني هذا الشخص اللي كيلبس اللون الاحمر يعني شخص قوي بزاف، وما يبغيش اللي يعارضو مشكله. كيبغي هو اللي، يعني كيبغي يكون حر. وكيهبوه الا شفتو سي الديك ولا الطور، الا شاف اللون الاحمر كي اتاكيه، يعني كيمشي باش يضرب هذاك الشخص. يعني ميم الحيوان كيهيبوا هذاك الشخص. سمحوا لي على العربيه ديالي، يعني ثقيله بزاف. مي الحمد لله وصلت لكم الفكره. وان شاء الله نتمنى عجبتكم الفيديو. ما تنساوش تابونا وتبارطاجوا باش يفيد الجميع ان شاء الله. وشكرا لكم. السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. ام لؤي.